أغرقتهم بالاهتمام فأغرقوني بالوجع. وهو ده موضوع حلقتنا النهاردة. كمل معايا الفيديو. مش معنى ان انت لقيت ورقة فيها تشوهات، فيها مشكلة، لونها اصفر، لونها اخضر، لونها احمر، يبقى في مشكلة في النبات. مش شرط. مش معنى ان انت شفت حاجة في ورقة واحدة يبقى الدنيا باظت والقيامة قامت. لا، الموضوع مش كده خالص. الموضوع بسيط جدا. ورقة واحدة من الورق كله اللي موجود في النبات ده مش معناه ان في مشكلة جامدة جدا. ممكن تشوهات، ممكن حشرة كانت هنا ومعدية ومشيت. اللي يفرق معاك ان حضرتك تشيل الاصابه او الورقه اللي شكلها مش مظبوط وتتخلص منها. لقيت الموضوع اتكرر يبقى في مشكله كبيره. يعني زي ما حضرتك شايف، اكيد كلنا عندنا نباتات فيها ورق بالشكل ده. ده مش معناه ان النبات فيه مشكله. وبرضه احيانا بنلاقي نبات السجاده بيكون بالمنظر ده. ده مش معناه ان في موضوع او في مشكله او في حاجة خطيرة. يعني دي مثلا الاخرام دي عندي في النبات طلعت بسبب ان في مسمار جنب النبتة، فبالتالي مع الهواء الورقة بتخش في المسمار فعملت الخرم. وزي ما حضرتك شايف، يعني مش موضوع ان انت حضرتك تلاقي ورقة فيها حاجة صغيرة جدا يبقى الموضوع كبير او المشكلة كبيرة. عادي. بس اهم حاجة حضرتك وانت بتشيك على النبات او على الورق، بص حوالين النبات، بص في ظهر الورقة. لو لقيت في اصابة او لقيت في حشرة، تابع النبات برضو بعد ما تشيل الورقة. حاول ان انت تركز مع النبات شوية لو حسيت ان الورق شكله مش مظبوط. طبعا انا عارف ان الكل بيبقى عايز يلحق النبتة قبل ما يحصل فيها اي حاجة، بس صدقني الحاجات البسيطة دي ما بتكونش مشكلة. ده بيكون شوية هوا، تغير المناخ، شمس زيادة، مية زيادة، رطوبة زيادة. كل الحاجات دي طبيعية وبتحصل. لكن لما يبقى الورق كتير بالشكل ده يبقى أكيد في مشكلة. أكيد نقص عنصر معين، نقص سماد معين، وهكذا. وبالنسبة للتغيرات اللي بتحصل على الورق اللي حضرتك شايفه في الفيديو دلوقتي، دي بتبقى ورقة قديمة في النبات، يعني بتكون وصلت لعمرها الافتراضي، فبالتالي لونها بيتغير طبيعي وبتبتدي تتساقط. ده مش معناه ان النبات فيه مشكلة. يعني حضرتك شايف النبتة زي الفل اهي، ما فيهاش اي مشكلة، الورق كله ما فيهوش اي حاجة. ففي ورقتين ممكن او ورقة طبيعي ان هي خلاص يعني وصلت لأقصى حاجة عندها، خلاص بتبتدي تتساقط عشان يطلع مكانها ورقة جديدة. وادي برضو النبتة دي نفس الحوار ونفس الموضوع، الورق كله أخضر وجميل ومفيهوش أي مشكلة، وبرضو النبات مطلع ورد مفيهوش أي مشكلة. بس بتلاقي الحاجات اللي بقول لحضرتك عليها دي، الحاجات البسيطة دي، انت حضرتك أول ما تحط إيدك على الورقة هتلاقيها بتطلع في إيدك لوحدها. تعرف ان الورقة دي اساسا خلاص وصلت لمرحلة الشيخوخة بتاعتها، فطبيعي انها تبتدي تتساقط. طب هقول لك حاجة، لما حضرتك بتروح الحدائق العامة او اي مكان عام، اما بتلاقي فيه نبات ما بتشوفش فيه مشكلة، ما بتشوفش الورق شكله متغير، بس بيكون ورقة او ورقتين، هل حد بيسأل عنه؟ ولا حد بيسأل عنه، ولا بيتعمل له صيانة، ولا حد بيعبره. ده معناه ان النبات هيموت؟ لا، مجرد تغيرات مناخية، ما تشغلش بالك. يعني النبات لو حضرتك خدت بالك من النباتات في الشارع هتلاقي فيها الحاجات دي، بس محدش بيبص عليها عشان ملهاش صاحب، وبالتالي بتفضل موجودة وعايشة ما بيحصلهاش اي حاجة. الورقة المصابة دي بتنزل وبتتساقط، او الورقة المشوهة دي بتتساقط، والدنيا بتمشي والنبات ما بيحصلوش اي حاجة. بس احنا عشان بنركز زيادة عن اللزوم، فبالتالي بنفكر
ان النبات هيحصل له حاجة او هيموت، فبنضطر ان احنا نديله سمات زيادة، ري زيادة، بنفكر ان في مشكلة وبنديله اهتمام اكتر، فبالتالي بيموت او بيجيله اصابة. وفي مثل بيقولك ومن الحب ما قتل، وفي مثل تاني بيقولك اغرقتهم بالاهتمام فاغرقوني بالوجع. فعشان كده احنا اللي بنركز مع النبات زيادة عن اللزوم، ما تهولش الموضوع بسيط وما فيهوش اي حاجة، وبنفكر ان الحاجات البسيطة دي ممكن تأذي النبات. لكن لو حضرتك شلت الكلام ده من دماغك هتلاقي النبات ما فيهوش اي مشكلة، وسيبه. يعني ما تفكرش ان هو بيعاني من اي حاجة. طبعا مع الوقت حضرتك لو حضرتك لسه مبتدئ، انا عارف بيبقى الموضوع صعب وبتبقى خايف على الزرع بتاعك، لكن مع الوقت هتفهم اللي انا بقوله ده كويس. ما تنساش لو عجبك الفيديو ادعمنا بلايك، وما تنساش تعمل سبسكرايب او تشترك على القناة. هستناك. صندوق الوصف في كل الفيديوهات اللي ممكن تكون حضرتك لسه ما شفتهاش بخصوص الزراعة المنزلية من أسمدة ومبيدات طبيعية. ياريت حضرتك تخش تتفرج على صندوق الوصف، أكيد فايتك كتير. هستناك. وأنا حبيت أشرح لحضراتكم إن الموضوع مفهوش أي حاجة. المشاكل دي وتعتبر أصلا مش مشاكل بتواجهنا وبتواجه أي نبات على وجه الأرض. أي نبات الورقة بتكون وصلت لخلاص، يعني ده آخرها، ما عندهاش أكتر، خلاص عملت اللي عليها وزيادة، فبالتالي لازم تبتدي تتساقط. ده مش معناه إن النبات بيشتكي من حاجة معينة. فأنا حبيت أنقل لحضرتك الصورة وأوري حضرتك إن الموضوع مش مستحمل ولا مستدعي أي خوف. صدقني الموضوع مفهوش أي حاجة. عشان كده ياريت حضرتك وحضرتك ما تقلقيش من أي حاجة. سيب كومنت باسم النبات اللي تحب تشوفه الحلقة الجاية. وكده انا خلصت الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورقة واحدة فيها مشكلة شيلها وتخلص منها، عشان الغذاء اللي انت بتغذيه للتربة او للنبات بيروح كله للورقة اللي فيها مشكلة، او بيروح كله للساق اللي فيه مشكلة، عشان يبقى يرجع لشكله الطبيعي. وطبعا ده بيبقى مجهود على النبتة نفسها. فعشان كده لازم حضرتك تتخلص من الحاجات اللي هي البسيطة دي. هولش الموضوع بسيط وما فيهوش اي حاجة.